أوب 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 أوبا بابا واوا يا حيا حيا بأوبا بابا واوا يا حيا حيا يا أوبا فتحي يا وردة غمضي يا وردة هص يا بابا هص هص ما يشحش عيب. مرحبا هشام، يبعت لي حمى تأخرت عليك مو هيك؟ يا ستي مو مشكلة، تعود الخد على اللطم، خديه من ايدي، دوبي البس وانزل على العيادة، تأخرت شوي. لك اتصلت فيك 3 مرات ما كنت ترد علي، شو كنت عم تساوي؟ شو بدي اساوي يعني؟ كنت عم حممه، يلا خاطرك. ما بدك تتغدى؟ معلش، شربت ببرونة حليب، قصدي كاسة شاي، السلام عليكم. الله معك. اخي هيك الشغل معي ما بيمشي، بدي قوائم بكل القطع الكهربائية اللي عم نستهلكها، فهمت علي ولا عيد وقفتي؟ فهمت عليك معلم، فهمت عليك، حاضر. الو، اهلين عبير. لهاي شو فيها فوق التلفزيون؟ يا عارف دورت عليها ما لقيتها. دوري عليها بالحمام قدام البطة. أنو بطة؟ ليكون قصدك البطة البلاستيك؟ لك مو البطة البلاستيك، البطة اللي بتقول واك واك وتبيض بيضة، شبكي يا عبير هلا معقول ما عاد تعرفيها؟ الو الو. ايه يا اخي، بدي قائمة بكل اسماء البطات، بكل قوائم القطع الكهربائية، فهمت؟ الو، اهلين ندى، خير؟ لك هشام وين حاطط الحفوضات؟ وين بدي اكون حاطه يعني بجيبتي؟ فتلت الدنيا عليهم ما كنت لاقيهم. طيب دبريه هلا، شوفي له شي خرقه او شي شغله على بما اجي، يا اما انزلي على السوبر ماركت يلي تحتنا واشتري له. لك شو انزل انت الثاني؟ حاطه صبغة على راسي؟ شو بدك يعني اعمل لك ها؟ لا حول ولا. طيب يا ستي حفظيك بجامتي، ببنطلون من بناطيني، بقميص من قمصاني، خلصيني. الله معك، مع السلامة. ايه ستي، خذي هالدواء واستعملي حفوضة قبل الأكل وحفوضة بعد الأكل. تفضلي إن شاء الله معافاية.